القي القبض عليك، تعال. يحرمكم من جميع مشروع بالعراق بعد. انتم ما تنتقدون. نسبة الفقر 52%. يعني الشركة ايش كبرها فيها 3 عمال يشتغلون؟ مو 5000، اعطيك 10 بس تبوني تجربوها. وهسه 11 سنة عمره بعد ما كان بالمستشفى. بجوز يموت يلا.